السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. كتشوفوا انا اليوم جايبه نصاوب واحد الطريقه تاع الحوت مع الخضر. كيقدر اللي بغى عنده طاجين يديرها في طاجين، اللي بغى يديرها في اللاطه في الفران. انا هنا درتها في واحد المقلاة كبيره، هي اللي درتها في حلقه درتها وقلت علاش ما درتهاش في اللاطه. مثلا يعني في الاغلب كنديرها في الطلاطه وندخلها الفران، مي اليوم ما عرفت كيفاش درتها في المقلاة كبيره اللي حتى هي طابت ليا دغيا ما خدش الوقت. مي انا كنصحكم الا درتو ديروه في اللاطه في الفرن، لاطه حطوها في الفرن وغطيوها. وهنا كما كتشوفوا هنا المقادير اللي استعملت في هاد الحوت. هنا كما كتشوفوا عندي الجزر ميني كاروت، الجزر هذاك الصغير ميني كاروت وعندي هنا القزبور اللي قطعته، القزبور هاد الجزر غنديروه هو الاول في المقلاة ان شاء الله. عندي الطماطم اللي مقطعه دوائر، عندي البطاطس مقطعه دوائر حتى هي، حاولوا ما تقطعوهاش تكون رقيقه، خلوها شويه تكون غليظه. عندي هنايا الحوت ديالي، انا عندي هنا القرش هذا ما عرفت نسيت على الاسم ديالو. المهم تستخدموا الحوت الكبير اللي عندكم، كاين القرش هذا وكاين هذا الحوت هذا عندي الكمون، عندي الخرقوم، عندي التحميره، عندي الملح والابزار ديالي، عندي واحد الحامضه معصرتها، عندي الثوم 4 الفصوص تاع الثوم اللي حكيتهم، وعندي هنايا المعدنوس ديالي، وهنايا عندي زيت زيتون اللي نستعملها، واحد الاناء صغير وواحد الاناء كبير شويه فيه زيت الزيتون اللي غنديرها للشرموله، وعندي المصير الحامض المصير او الحامض المرقد. هنا غندوز لطريقه التحضير ان شاء الله. عندي هنا القزبور ديالي غنديرو هنا يا ربي، القزبور والمعدنوس راه ديجا مخلطين، وخليت واحد للتزيين هذاك اللي نديرو فاش يطيب ليا الحوت او السمك، نديرو في التزيين. هنا درت القزبور والمعدنوس ديالي تقريبا شي 5 معالق كبار تاع القزبور والمعدنوس، زائد الحامضه، واحد الحامضه معصره، يعني ديك زيت الزيتون غنزيدها تقريبا تقول واحد نص كاس تاع الزيت الزيتون. عندي 4 فصوص الثوم ديالي اللي حكيتهم، الملح كيبقى على حسب الذوق ديالكم. التوابل ديروا شويه التوابل باش يعطي واحد البنه في السمك. عندنا هنايا البزار، ندير واحد شويه البزار باش ما يجيش حار مع الوليدات. هنايا حنايا هنا في كندا راه كنخدم هاد التوابل ديالهم شويه مع ما مجهديش بحال المغرب، ضروري كتكتي التوابل باش الله تجي الماكله بنينه. هنا كما كتشوفوا عندي الكمون ديالي تقريبا ديروا شي معلقه كبيره تاع الكمون،
التحميرة كذلك شي معلقة كبيرة تاع التحميرة. أنا راه كندير هنايا غير بهاد القريعات، ما كندير يعني ميزاني زائد الخرقوم تقريبا حتى هو نقول لك ما كاملاش، مع ماشي معلقة، ما تكونش كاملة بزاف يعني ما تكثروش، تقريبا شي نص ملعقة تاع الخرقوم، ملعقة كبيرة نص ملعقة تاع الخرقوم أو الكركم. والتحميرة راه هي الفلفل الأحمر بيان سور اللي كيعرفوها الأخواتنا اللي في المشرق أو في الدول العربية الأخرى، راه هي الفلفل الأحمر هو التحميرة. أنا هنشد هادوك العناصر كاملين هنمزجهم والمكونات ديالي نخلطهم مزيان. كاين اللي ما كيديرش زيت الزيتون في الاول، اللي بغى يخليها حتى الاخر، انا هنا كنديرها مع الصلصه تاع اللي كنخلطها. كاين اللي كيدير طماطم المعلبه، انا ما كنديرهاش، كندير هكا. كاين اللي كيدير ديك الطوماط كونسونطري او الطماطم هذيك لاباط ديال يعني الطماطم المعلبه، اللي بغى يزيدها يزيد معلقه صغيره. انا هندوز باش نشرمل هذاك الحوت ديالي او السمك، ندير هذاك الصلصه اللي درت فيها هاد المقادير، ندوز نشمط فيها الحوت. عندي هنا كاع دوك السمك اللي عندي كامل بهاد الصلصه او الماريناد تاع الحوت، تدهن كامل ونخليه واحد شويه على جنب. لمن ندير هذيك الشرموله في جميع الخضر اللي عندي باش كتجي ديك الخضره بنينه. وهنايا بالنسبه اللي عنده الزيتون الاخضر او الزيتون، انا هنا ما توفرش ليا، كيسحبني واش كاين عندي، ولكن فاش قلبت ما لقيتش عندي الزيتون. اللي بغى يزيدو راه هو كيجي زوين الزيتون مع الحوت دائما. والفلفل الا بغيتو تزيدو حتى هو الفلفل، الفلفل الاحمر والفلفل الاخضر كتزيدو حتى هو كيعطي واحد الديكور زوين وواحد اللذه في الحوت. فانا ما كانش متوفر ليا، استعملتها الخضر اللي عندي هي اللي استعملتها باش درتها، حيت ما كندير انا الفلفل في الحوت، ما صحابني واش كاين ما كاين، ما بقاش ليا في الثلاجه، استخدمت هاد الخضر اللي عندي اللي متوفره. يعني بلا ما تصعبوا عليكم الخضر اللي كاينه بنادم يديرها ويصوب عشاء. هو الحوت ديجا شملتو، غنخليه على جنب ان شاء الله، وندوز باش ندير ديك الشرمول للباقي الخضر. هنا زدت شويه حيت فاش درت الصلصه درتها للسمك جات قليله، زدت شويه تاع التحميره، زدت شويه تاع الكمون. انا خلطت، جبت واحد الاناء كبير باش يقدني باش نخلط فيه باش نخلط بيه ديك الصلصه مع الخضر. شديت هذيك البطاطس اللي قطعتها دوائر، ما يكونش هذوك الدوائر رقاق بزاف، يكونوا متوسطين باش ما تتحلش لكم هذيك البطاطا في اللاطه او في المقلاة اللي هديروا فيها. هنا درت شويه الصلصه في البطاطس وفي ديك الطماطم وفي الجزر. اللي عندكم قلت لكم فلفل اخضر فلفل احمر تستعملوه، تا راه كيجي زوين في الحوت، زائد الزيتون الاخضر راه كيجي هائل في هذا السمك. غنخلطوا هذيك الصلصه ديالنا في البطاطس او في البطاطا، وما تنساوش انكم ديروا شويه الملح، راه الملح مهم، حيت الخضر اللي ما درتوش لهم شويه الملح كيجيو كيطلق داك الحوت وداك سميتو مطيشه، كتطلق الطماطم داك الماء وكيمشي داك الملح. اللي كيبغي الملح، انا كنبغي ضروري الخضر تكون شويه يعني في مذاقها مزيان مع الملح، ماشي داكشي مسوس، حيت راه فاش كيطيب راه كيمشي الملح وكتولي عاوتاني باسله ما كيجيش بنين. انا كندهن الطماطم ديالي بالصلصه بهاد الطريقه، كتجي سهله دغيا، كيطيب لك ما كياخذش وقت بزاف، دغيا كيكون العشاء واجد.
كتشوفوا هنا اخواتي شرمت الخضره ديالي، شرمت البطاطا، الجزر ديالي، الطماطم والحوت. دابا غندوز ان شاء الله المقلاة باش ندير فيه هاد الخضار. بقاو معايا. ما تنساوش رشوا واحد شويه رشيشه تاع الملح على الطماطم، حيت دغيا كتشرب الملح، دغيا كتحيد لنا الملح. رشوا واحد شويه المليحه. هنا دزت المقلاة ديالي، شفتو درت فيها زيت الزيتون، هذاك الاناء اللي درت فيه زيت الزيتون تقريبا شي كاس صغير تاع زيت الزيتون. زدت في هذاك الجزر ديالي لتحت. هنا كما كتشوفوا هذيك زيت الزيتون، هنا ضفت الجزر ديالي. اللي بغى يضيف الفلفل الاحمر او الفلفل الاخضر يقدر يدير واحد جوج ويقسم، يدير النص هنا فوق الجزر والنص الاخر التزيين يديروا فوق السمك، كيعطي واحد منظر زوين، واحد البنه زوينه. انا دزت ندير البطاطس ديالي او البطاطا ديالي، درتها فوق الجزر اللي درت. هنا كما كتشوفوا درت الحامض مصير او الحامض مرقد. بالنسبه للنساء اللي ساكنين في الدول العربيه او الدول المشرق، فهنا الحامض مرقد او الحامض مسير. هاد الحامض راه كتشدو تقطعوه شويه بالموس هكا غير شويه، يعني كتعمروه بالملح لداخل داك الحامض، وكتحطوه في واحد الزجاجه فيها مسدوده مزيان باحكام، وكتخليوه واحد المده حتى كيولي هذاك الحامض شرب هذيك الملح مزيان، وهذا كيولي حامض مرقد ان شاء الله. نحاول ندير معكم شي فيديو على طريقه تحضير الحامض المرقد، وغنخلي لكم الرابط تحت من الفيديو الا ان شاء الله صوت هذا الفيديو. ان شاء الله كنوعدكم غنصاوبو. هذا بالنسبه للنساء اللي في المشرق. هنا دزت كما كتشوفوا درت الطماطم ديالي اللي مقطعه دوائر، درتها فوق البطاطس. خليت واحد شويه اللي غنديرو فوق السمك باش يبان، يعطي واحد ديكور زوين. اللي عنده حتى الفلفل اللي دار الفلفل الاحمر والاخضر يخلي واحد شويه دائما حتى هو غنديروه فوق السمك باش كيعطي لنا واحد المنظر زوين في هذاك الطبق تاع الحوت. هنا درت النص، درت هذاك الماء اللي تاع الطماطم اللي بقى ليا درتو شويه، حيت انا راه ما كنستخدمش الماء ما كنديرش الماء كاع في هذا الطبق، ما كيديرش له كاع الماء، كديروه دائما على عافيه مهيله وكتخليوه يطيب مزيان فوق الفرن. فوق هذا الفرن اللي غندير فاش كيطيب راه كيطيب سبحان الله العظيم، كيجي زوين. اللي بغى يزيد الماء اللي عزيز عليه البلول يديرو. انا ما كيعجبنيش يكون هذاك المرق بزاف في هذا السمك. اللي بغى المرق يقدر يزيد واحد شويه تاع الماء، نص كاس صغير تاع الماء يكفي، راه حيت الخضر كتطلق لينا سيرتو الطماطم كتطلق الماء، والجزر كذلك كيكون شويه فيه الماء. لا ما تحتاجوا تكثروا الماء باش ما يجيش هذا، يجيش باسل، يجي بنين، يبقى ديك الصلصه فيه. هنا شفتوا راه دزت باش ندير الطماطم ديالي في هذا الوقيته. يعني تقدروا تزيدوا ديك الفلفل الاخضر الفلفل الاحمر وتزيدوا حتى الزيتون، راه كيعطي واحد البنه زوينه في الحوت السمك. هنا صافي درت داكشي ديالي، غندوز نغطي هاد الطبق ديالي، نخلي هاد المقلاة ديالي طيب على عافيه متوسطه، ماشي مهيله بزاف وماشي حافيه، متوسطه شويه، ما بين مهيله وما بين مجهده، متوسطه. وراه عينكم ميزانكم، مره كتحلوا كتشوفوا كي داير داكشي واش كيلصق ولا باش ما يلصقش لكم الجزر وهذا في المقلاة.
لقيتهاش كنتفاداو باش نجهدو على الفرن. هنا دزت غطيت الاناء ديالي او الطبق ديالي هنا طاب ليا صافي. راه مرة طليت كنطل وكنشوف هذيك البطاطس واش طيبه. دائما حاولوا تاكدوا من البطاطس واش طابت. كنشد انا واحد السكين وكنخشي في ديك البطاطس باش نتاكد واش طابت. هو الطبق ديالي كما كتشوفوا طاب. هذاك القزبر المعدنوس اللي خليته في الاخر زوقت به هذاك الطبق ديالي واحد مع شويه الحامض دائما كيبغيو الناس في السمك راه كيجي بنين. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه ديالي، كنا خفيفه ظريفه عليكم. ما تنساوش اللي يعجبو الفيديو انه يشترك في القناه ديالي وتشجعونا ان شاء الله باش ان شاء الله نزيد من العطاء. كنحبكم بزاف كنموت عليكم. شكرا بزاف التشجيع ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.